وضعت السكر في الشاي، ولكن نسيت أن أحركه، وشربت منه، فكان الطعم مر. ولكن مرارة الشاي لا تعني عدم وجود السكر فيه. السكر يحتاج من يحركه. كذلك الحب والخير موجود في نفوس أغلب الناس، ولكن يحتاج من يحركه. حركوا الحب في نفوسكم ونفوس من تحبون لكي تشعروا بطعم الحياة. ما أنبل وأعظم قطعة السكر، لأنها تعطي ما لديها للشاي ثم تختفي. كذلك المعروف، كونوا قطعة السكر في حياة الآخرين.